Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. عاودت وليت لكم une nouvelle vidéo. ديتكم البازار حمزة, mais aujourd'hui شريت لكم que des trucs pour les mariées. Une abonnée à moi قالت لي ديري لي un tour نشوف شويه حفايس تاع التصديره و les robes blanches. اليوم جيت نلبي لك الطلب ديالك. بديت لكم directement بالقفاطن. كاين قفاطن راهم promotion مليون، 2 ملايين، وكاين هادوك القفاطن الثقال بالطباع اللي حبت تصدر بيهم royal et tout ça، كاين 3.5، 4 ملايين. يتبدل le prix على حساب ال tissu وعلى حساب le perlage. كاين في ال simple وكاين les très très chargés. كل وحده تدي هي واش راهي تحوس. انا سيت ندير لكم un tour وتشوفوا هكا un petit peu de tout. كاين même هادوما اللي جايين في ال simple خفاف، le tissu ديالهم خفيف، fleuri et tout ça، يهبلوا هادوما يا البنات. هنا في بازار حمزه تلقاو des trucs للكريه وتلقاو des trucs pour la vente. هنا سيت نشد لكم un petit peu kabyle، اللي يحبوا kabyle. En tout cas ماشي كي واحد ما يحبش les robes kabyles، c'est le charme. كاين شاوي، كاين les كراكو، كاين فرقاني، تلقاو vraiment tout، اللي حبت تشري واللي حبت تكري. Même les soirées تلقاو chargé وتلقاو les في ال simple، تقدر même une invitée تلبسهم. وكاين هادوك les trucs bouffantes و très très perlés pour les mariées. وهاد ال magasin يا البنات يبيع des pépites. رحت ل côté robes blanches. في خاطرك l'abonnée اللي قلتي لي سقسي لي على les robes blanches، راني رحت درت لك un tour وسقسيت لك. اذا خيرتي une robe blanche من la collection القديمه راهي 1.5 مليون، واللي اذا حبيتي une robe blanche من la nouvelle collection راهم entre 2 ملايين، 2.5، 3، يلحقوا حتى 3.5، 4، بالبرنوس و les accessoires et tout ça. قالت لي puisque le prix يتبدل على حساب ال tissu و la nouvelle collection و l'ancienne collection، راكم تعرفوا كيفاه. البنات اللي عراسهم في الصيف، de préférence تجو تضربوا طلا من دوكا وتفرسيو على الحاجه، puisque la robe blanche اذا دوكا كانت la location تاعها 2 ملايين وفرسيتي عليها، même عرسك في الصيف حتديها ب le même prix، ما تحسبها لكش 3 ملايين، 4 ملايين، تديها بهاد le prix تاع دوكا. Donc profitez l'occasion البنات. كاين هاد les robes، الله الله، اللي جايين هكا في ال simple، كيكون عندك هكا وليمه ولا عندك عشاء ولا، هادوما يهبلوا يا البنات كي يجوا portés. وهنا ديتكم لهاد les pépites. قلت جميع عروسه راهي جايه تشري، خاوتك حين يديروا لك des procès. Même اللي حبت هي جات تلبس هكا مع خاوتها وخواتاتها كاع كيف كيف، تلقاو هنايا des pépites يا البنات. واللي يقولها في سات ستيرا يقول les bijoux. Des magasins spécialisés غير في les bijoux، تلقاو ال simple، تلقاو ال chargé تاع التصديره، تلقاو les parures، تلقاو هادوك les bijoux كيما خيط الروح ديالنا، الله الله، تلقاو un petit peu de tout. كاين même les montres وكاين les bijoux اللي نديروهم في la vie de tous les jours، تلقاو un largement de choix و les prix يتبدلوا على حساب l'article bien sûr، تلقاو كلش يا البنات. وهنا حاشاكم البلايغ و les sabots راهم 150 الف، 200 الف، راهم دايرين des big promos. La plupart كاع حاطين السلعه تاعهم solde puisque حابين يدخلوا une nouvelle collection. البنات صبابط اللي تشري واحد 300 الف، بصح اللي تشري زوج يحسبهم لها 500 الف. Profitez l'occasion، اللي حبت تنقص، soit invitée soit une mariée، تلقاي هنايا عفايس بزاف شابين. Même les bottes و les trappeurs et tout ça هبطوا لهم، puisque انا la vidéo صورتها لكم كانت مازال ما عاودت ولات الشتا. Donc profitez l'occasion. كاين هنا des sacs de luxe كيما كاين des sacs pour la vie de tous les jours، راهم 130 الف يا البنات. ما تلقاوش toujours هكا des promos، donc كي تسمعوا des promos روحوا. حاجه تلقاوها برا ال magasin اعرفوا بلي راهم حاطينهم à petit prix، les prix raisonnables، اللي حبت profiter. Mais دخلتكم عند هذا جاب la nouvelle collection يا البنات، عنده des articles juste waouh. دخلت عنده ما حبيتش نخرج، قلت نقعد هنا. العفايس اللي راهم هكا من تحت 200 الف، والعفايس اللي راهم من الفوق c'est de la nouvelle collection. اللي حبت un truc chic، simple، waouh، تلقاي عنده كلشي يا البنات. Grave شابي la nouvelle collection، elle est simple et beau، ما فيهاش بزاف تغنجيق وهذوك les pierres et tout ça. اللي تحب un truc vraiment classe هنا تلقاي ton bonheur. تمتعوا. وهذا يا البنات راه حاط كلش 250 وعنده des articles grave waouh، ما تلقايهمش 250. Vraiment كان حاب يدخل une nouvelle collection، donc il était obligé يحط هذيك واش كان عنده à petit prix. وعفايس تاع الصيف كيما les sandales، les ballerines راهم كاع 150 الف، وما حاش تلقاوهم 150 الف. هاي بدات تولي شميسه وبدات تولي الحاله مليحه، حين يزيدوا في les prix. وديتكم العرايس تحوسوا كاع على la lingerie féminine. عندهم عفايس يهبلوا العرايس. En plus de ça داير لكم des promotions وداير لكم même les packs pour les mariées. هادو ما grave عجبوني، كانوا حطوهم 80,000 وكي مشاو لهم رجعوهم 120. كنت راح نشري، قلت للصيف هكا نرقد بيهم، لقيتها زادت لهم. الحاجة كي تمشي هكا لازم تبروفيتي l'occasion البنات في هذيك السمانه. وهنا les pyjamas ما حبيتش نكثر لكم بزاف puisque في les vidéos اللي جازو شديت لكم بزاف côté pyjama وما حبيتش نعاود لكم les mêmes articles. حبيت برك نقول للجدد اللي حين يشوفوا هاد la vidéo pour la première fois، تلقاو عفايس pyjama et tout ça في بازار حمزه، تلقاو كلش. Mais اللي حبت تشوف vraiment les articles وكامل concernant les pyjamas تتفرج les vidéos ديالي اللي تلقى فيهم كلش. هدايا البنات c'est le meilleur في بازار حمزه، جاي من الدخلة صغيره، غير تدخلوا من دخله صغيرة تلقاوه هو الاول اللي قابلكم. يا البنات يبيع كلش، un petit peu de tout، اللي حبت des sorties de bain، اللي حبت des serviettes، ويبيع على حساب le budget ديالك، يبروبوزي لك العفايس على حساب دراهمك. عنده عفايس simples وعنده هادوك عفايس عراسي، هادوك ب les pierres et tout ça. Mais je pense حنا دوكا البنات ولينا كاع نميلو les articles simples، simple et beau، ما وليناش نحوسو على داك تغنجيق و les pierres ولا هذاك، خلاص c'est démodé. ولاو يجيبوا عفايس simples et beau، تلقاو كاع les couleurs، حبيتوه emballé، حبيتوه، يبيع même طابيات، هذوك العفايس اللي تحوسوا عليهم نتوما العرايس. وحبيت هنا نصور لكم même عفايس تاع la vie de tous les jours، انا مدير لكم des big promos يا البنات. نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم. وسيت نشد لكم هكا شوية برك pour l'abonnée اللي قالت لي ديري لنا عفايس تاع تصديره و les robes blanches et tout ça. اللي حبت تشوف اي حاجة تكتب لي في les commentaires وندير لها بخاطرها. Bye bye, on se retrouve dans une nouvelle vidéo، نحبكم.